سالفيتي. في فيديو سابق بينا عدم وجود أدوات تعريف وتنكير في اللاتينية، لكن اللغات الرومانسية الحالية الوليدة عن اللاتينية فيها أدوات تعريف وتنكير عديدة وتختلف من لغة إلى أخرى، فكيف دخلت هذه الأدوات على اللاتينية؟ هيستوريا أرتيكولوروم. كلمة فيمينا قد تعني في اللاتينية امرأة أو المرأة، وكلمة فير قد تعني رجل أو الرجل، لأن اللغة اللاتينية لا يوجد فيها أدوات للتعريف أو التنكير. وفي حالة الجمع كلمة فيميناي قد تعني نساء أو النساء، وكلمة فيري قد تعني رجال أو الرجال. قد تتفاجأ أن العوام من الشعب هم من أدخلوا أدوات التعريف والتنكير على الأسماء في العصور الوسيطة، وقد تتفاجأ أكثر أن اللغات الرومانسية مثل الفرنسية والإسبانية والإيطالية والرومانية والبرتغالية لم تكن أكثر من لهجات محكية في الشارع بنفس المستوى الذي نتكلم به الأردنية والمصرية والمغربية، لكن هذه اللغات الرومانسية تحولت لاحقاً إلى لغات رسمية مكتوبة. لنأخذ أشهر اللغات الرومانسية المعروفة في منطقتنا، الفرنسية والإسبانية والإيطالية، ونطلع على أدوات النكرة فيها أولاً. في الفرنسية يستعملون un وللجمع de. في الإسبانية يستعملون una وللجمع unos وunas. وفي الإيطالية يستعملون una وفي حالة الجمع لا يستعملون أي أداة. فمن أين جاءت هذه الأدوات؟ لنعد إلى الأعداد الرومانية numeri cardinali لنجد أن أصل هذه الأداة هو الرقم 1. وللرقم 1 3 أشكال حسب جنس الاسم بعده، ولدراسة جنس الأسماء راجع الرابط في الأسفل. إذا جاء رقم 1 قبل الاسم المذكر يكون unos vir. إذا جاء قبل الاسم المؤنث يصبح una femina. وإذا جاء قبل الاسم المحايد يصبح unum oppidum. من يتكلم لغات رومانسية يعلم أن الاسم إما مذكر أو مؤنث، وذلك لأن الاسم المحايد سقط من اللغة عبر التاريخ، وبقي unus vir una femina. وبدأت نهايات الرقم تتغير من لهجة إلى أخرى وتأخذ أشكالا جديدة، فظهر لدينا uno uns unos una une unes unas. لكن من أين ظهر دي في اللغة الفرنسية؟ دي دخلت من لغة أوكسيتان المحكية قديما في فرنسا وتعني بعضا من، أي حين نقول دي جون نعني بها بعض من الناس. لننتقل إلى أدوات التعريف. في الفرنسية لديهم لا ولي للجمع. في الإسبانية لا ولوس ولاس للجمع. في الإيطالية لا وفي الجمع يستعمل للمذكر ولي للمؤنث. لفهم أدوات التعريف علينا أن نطلع على نوع من أنواع أدوات الإشارة في اللاتينية pronomen demonstrativum. هذه الأدوات هي إيلي للمذكر، إيلا للمؤنث، وإيلود للمحايد. وعليك الانتباه إلى أننا أخذناها في حالة الفاعل المفرد nominativos singulares، وفي الجمع أخذناها من حالة المفعول به في اللاتينية accusativos plurales، إيلوس للمذكر، إيلاس للمؤنث، وإيلا للمحايد. مع الزمن سقط المحايد وبقي عندي المذكر والمؤنث في حالتيه المفرد والجمع إلا، إيلي، إيلوس وإيلاس. وسقط من العديد منها الجزء الأول وبقي لا، لي، لوس ولاس. وبقي للغة الإيطالية إيل وإي، وللغات رومانسية أخرى Gracias multas et valete.